الجنوب السعودي موطن القبائل العربية، جمال الطبيعة وصفاء الروح. الله يوفقكم، يسعدكم إن شاء الله ويوصلكم بالسلامة بإذن الله تعالى. جزاك الله كل خير. الله. مرتفعات، منخفضات، غيوم، أمطار، ينابيع خضراء، صحراء، تراث وبساطة، هذا كله في الجنوب السعودي. اليوم الثاني في أبها. صباح الخير. ضباب، عشان هيك يسموها هاي المدينة سيدة الضباب. المفروض إنه الشمس هناك يعني، بس يعني الغيوم مغطية عليها. وين بدنا نروح هسه؟ بدنا نروح على مدينة أو قرية أو جبل اسمه فيفاء. والطريق من أبها إلى فيفاء 230 كيلو تقريبا، لكنها بتاخذ بالسيارة 4 ساعات. يا ترى إيش السبب؟ هسه أبها مدينة عالية فوق في الجبال الشاهقة مرتفعة، كل المناطق اللي حواليها أخفض منها، فلما عشان تنزل للجنوب تحت المناطق الأخفض منها بدك تنزل عقبة. يعني العقبة في لغتهم اللي هو المنحدر الشديد السحيق. المنحدر اللي احنا ماشيين فيه حاليا أو العقبة اللي احنا ماشيين فيها حاليا سموها عقبة ضلع. يا الله شو إنها صعبة. ووصلنا فيفاء والحمد لله. أول ما توصلها بيستقبلك الجبال مكسوة بالخضار وقممها مكسوة بالغيوم، بس يعني بدك تطلع طلوع جامد جامد جامد، والسيارة لازم تكون تستحمل بصراحة. يعني الجو يعني شوي شوب، لساتنا احنا في أولها تحت، يعني ما بعرف لما نطلع فوق شو بصير، كيف بصير الجو، فخلينا نستكشف. طبعا ليش طلوع؟ لأنه أنت قاعد تطلع 1800 متر فوق مستوى سطح البحر. يا رب. ومن الأشياء اللي تميز فيها مدينة فيفاء هي البيوت المعلقة. البيوت معلقة في الجبل، على يعني الجبل هيك تلاقي بيت هون بيت هون، يعني إيش عجيب. بيوت مبنية على سفوح الجبال، لكن يا ترى هل هاي المنطقة فيها حياة؟ طبعا إذا بتفكر يعني علشان هذا الارتفاع العالي جدا إنه فيش يعني حياة، فيش ناس ساكنة، لا ساكنين وعندهم مدارس وعندهم محلات وعندهم مساجد وكل إشي تمام. كيف؟ ما بعرف، تسأليش. مثلا هذا حي صغير فيه هاي المدرسة وفيه بقالة هناك وكم بيت، بساطة والجو جميل والخضار حواليك يعني اللهم بارك. هذا السوق تبع فيفاء. طبعا اللي بده يروح له عن جد يعني إما بده يمشي كثير، وكثير من المشي راح يكون طلوع، أو لازم يكون معه سيارة أو يلاقي له سيارة على الطريق، لأنه عن جد يعني عذاب. فيه مطاعم، خبز، تجارة، حلاق، اللي بدك إياه. هذا اللي وراي هو تل فريك، لكن محلي الصنع، فهو يعني من إنتاج أهل فيفاء نفسهم. يجيبك من فوق من على الجبل ينزلك لهون. الله يحفظهم. لا ما بده لايقة، لا أبدا. اللي بيوتهم فوق معلقة بالجبل بيطلع عليه عن هذا الدرج، سبحان الله. المهم بنزل من الدرج، شوف شو بلاقي. طبعا هو أصلا بلاقيه من عنده بالبيت من فوق يعني، بس أكيد مش راح أطلع كل هذا. ما شاء الله تبارك الله. فيفاء الجميلة. وطالما إن المنطقة فيها جبال فلا بد يكون فيها وديان. على بعد 60 كيلو إلى الشمال من فيفاء يأتيك وادي من أجمل الوديان الموجودة في الجنوب السعودي.
وادي لجب. هذا الوادي العجيب اللي في جنوب السعودية، بعيد عن فيفا اللي كنا فيها تقريبا 60 كيلو. مش قادر أنا أوصف جمال هذا الوادي، فعلا جميل. جبل صخري، جبل صخري على اليمين وعلى الشمال، تقاسيمه جميلة. العجيب في الموضوع إنه هذا الجبل نفسه، هذا الصخر نفسه بيطلع منه مي. سبحان الله. سبحان الله. الوادي هذا تكون ماشي فجأة تجيك مي، فجأة بيجيك يعني تلة صغيرة لازم تتسلقها. هو مساره طويل تقريبا، بده 5 ساعات مشي تقريبا. والله ما أدري المي يا زلمة، معرفش إذا بيطلع ولا لا. هي السماء. يعني هذه الأرض اللي فيها جبال شاهقة، غيوم، وديان ساحقة، وفي الوديان هذه تلاقي مي عذب جدا، نظيف جدا، وداخل المي هذا في سمك مع التقاسيم الصخور العجيبة هذه. يعني ما أدري، سبحان الله كيف خلق هذا الخلق. سبحان الله فعلا. أنا مني وعلي هذه المناطق أجمل بكثير من المناطق اللي يروج لها في أوروبا أو أمريكا أو غيرها. فسبحان الذي خلق. بلاد العرب فيها الأعاجيب عن جد. هاي آخر يوم إن شاء الله في أبها وفي الجنوب عموما. بس قبل ما نروح على المطار إن شاء الله في مكان لازم نروح عليه، مكان جميل جدا. احنا قعدنا يومين في أبها، وهذا صباح اليوم الثالث هو آخر خلاص يعني. فإن شاء الله نكون وفقنا. بسم الله. قرية رجال ألمع، خلاصة التراث الجنوبي، واحدة من أجمل ما أضيف على قائمة التراث العالمي. وكمان مرة إذا بدك تنزل من أبها على رجال ألمع، في قدامك عقبة أو عقبة أو منحدر شديد، هيك بسموها أهل أبها، يعني عقبة بسموها. وهاي العقبة اسمها عقبة الصماء. ومن أشهر العقبات الموجودة في الجنوب السعودي عقبة صلالة، وعقبة ضلع، وعقبة الصماء، وأصعبها وأخطرها على الإطلاق عقبة الصماء. شارع صغير والمنحدرات شديدة والمنعطفات حادة. سبحان الله، لأنه جبل فما بتقدر تنزله هيك، لازم هيك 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 هيك, هيك. هذا هو متحف رجال ألمع الموجود في قرية أصلا اسمها قرية رجال ألمع. هذا المتحف قديم جدا، أصلا كان يعني قصر وحصن. الأهالي، شوف مسؤولية الأهالي وشعورهم بأهمية الثقافة تبعتهم. الأهالي منهم نفسهم رمموه وسووه متحف، وفعلا صار وجهة سياحية. الناس تتكلف مسافات حتى توصل لهون. فما كانت دياري للغزاة الغشم محتلة، ولا قومي إذا صاح المنادي أصبحوا قلة. الحلو في هاي القرية يعني إنها جاي بين الجبال كلها من الجهات الأربع، وحتى المباني جاي مش جاي يعني على الوادي تماما، لا، جاي على سفح الجبل. هيك مبنى فوقي مبنى فوقي مبنى، وتركيبها سبحان الله. كل المباني مبنية بالحجارة، شبابيكها صغيرة. هذه القرية فيها 60 بيت من هذه البيوت التقليدية القديمة اللي انتم شفتوها، اللي هي الحجارة والأسقف الخشبية، حتى البلكونة خشبية، حتى ألوانها يعني فعلا جميلة. أنا حاليا داخل أحد هذه البيوت، بس ما في إضاءة إلا غير إضاءة الشباك يعني، فيا دوب مبين إشي، وفيه خفافيش. هذه غرفة جوا، هذاك باب غرفة دخل جوا، بس الإضاءة جوا تعبانة فيا دوب. ليش هذا المكان مهم وفيه هاي العمارة؟ ليش فيه حضارة أصلا؟ لأنه كان ممر لطريق تجارة اللي جاي مثلا من الشام ومن المدينة ومكة إلى اليمن
بمر من هاي المحطة، واللي جاي من اليمن لمكة والمدينة والشام بمر من هاي المحطة. فلذلك يغلب عليها الطابع اليمني، تلاقي المباني اليمنية اللي جاي على الجبال والطريقة اليمنية في البناء. سبحان الله كيف كانت الناس عايشة في تلك الحقبة، سبحان الله. وما زالت بلاد العرب زاخرة بكل جمال، عريقة بالتاريخ، ملهمة لكل إبداع، مليئة بالآيات الدالة على الله سبحانه وتعالى. إذا عجبك المقطع أعطينا اللايك العنيف والتعليق اللطيف، وانشر المقطع، ونشوفكم مقطع جديد، والسلام عليكم ورحمة الله.